السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة هنبدأ نشتغل على مايكروسوفت اكسس، وهنا ده مايكروسوفت اكسس 2016. رايت كليك هنا ونيو مايكروسوفت اكسس داتابيز. ادي الداتابيز اللي احنا هنشتغل عليها. الداتابيز اللي موجودة زي ما انتم شايفين هنا طبعا في كرييت. نبتدي اول حاجة نعمل تيبل، وادي تيبل ديزاين. زي ما انتم شايفين التيبل ديزاين اهو موجود، فيلد نيم، الداتا تايب، ديسكريبشن، ودي اوبشنال لو احنا عايزين نعمله. نبتدي نعمل مثلا الاي دي او الكود بتاعنا، وده ممكن ينفع شورت تكست او نمبر او وات ايفر، بس اقول احنا هنبتدي بيه الاول اوتو نمبر. الاوتو نمبر، وفي حاجه اسمها هنا برايمري كي. البرايمري كي ده عشان يبقى زي اندكس او اللي هو السيريال نمبر بتاع التيبل. وهنا ممكن نعمل حاجة تانية زي my name، وادي save، نسميه الاسم مثلا اي اسم موجود، ونيجي نعمل run هنا عشان نبدأ نشوف. ادي الاوتو نمبر اللي احنا بنتكلم فيه. احنا دخلنا اي داتا هنا يبدأ يسجل 1 2 3 وهكذا. طبعا عيب الاوتو نمبر ان هو مع الاعداد الكبيرة، لو احنا افترضنا مسحنا الريكورد ده يبقى موجود هنا 1 2 4 5. طب مسحنا كمان 2 1 4 5، نبدأ نسجل تاني ما بيرجعش لورا. طبعا ده مع الريكوردز الكتير او السجلات الكتيرة بيعمل ارقام بتوع كتير في النص. طيب تعال نرجع تاني للجدول. ادي الاوتو نمبر. الاوتو نمبر زي ما احنا شايفين هنا لونج انتجر او مثلا الاي دي ريبليكيشن. انكريمنت دي يعني ان هو بيزيد بطريقة 1 2 يزيد ب1 2 3 وهكذا. لكن احنا ممكن اصلا نختار حاجة اسمها راندوم، بس ده مش مستحب. الراندوم ده لو احنا اشتغلنا عليه هتشوفه هنا وانت بتكتب. بص هيديله اي ارقام، اي ارقام، ماينس، موجب، اي حاجه. طبعا ده مش مستحب ان احنا نشتغل عليه. طب نرجع فيه تاني. عندنا الكابشن. الكابشن دوت اللي هو العنوان. الفيلد ده نفسه ممكن لما تيجي تلاحظ ان هو موجود هيتكتب اسمه اي دي زي ما النيم اللي جوه الداتابيز. طب احنا عايزين مثلا نخلي ليه اسم تاني، ممكن نخليه نسميه الكود مثلا. الكود نعمل له ران، سيف طبعا الأول. هتلاقي مكتوب هنا فوق الكود، وهنا اللي هو الاندكس اللي هو الفهرس بتاعه. البرايمري كي في العاد ما بيبقاش فيه دوبليكيشن. طبعا انت ممكن تختار ان هنا يس يبقى فيه اندكس بس فيه دوبليكيت. طبعا ده في البرايمري كي ما ينفع، مش مستحب، لكن ممكن مع بقية الفيلدز تانية ينفع. وهنا تكست الاين لو انت عايز تعملها سنتر رايت وهكذا. مثلا كده اهو، هو في السنتر هتلاقي في نص الداتا. طبعا انت لو جيت هنا وعملت هنا كده ادي السنتر وادي الليفت وادي رايت وهكذا. ده بالنسبة للبرايمري كي. نيجي نتكلم على حاجة تانية، فيلد اللي هو نبدأ كده بالترتيب نسميه اللي هو الشورت تكست. الشورت تكست ده بيتعمل فيه نص، وزي ما انتم شايفين هنا الفيلد سايز أقصر حاجة ليه 255. 255 حرف، ما يزيدش عن كده. والفورمات والانبوت، هتلاحظ هنا في حاجة الانبوت تكست. مثلا زي مثال لو افترضنا اننا اللي هو اسمها انبوت ماسك، لو انا افترضنا عايز اشغله باسورد وقلت له فينيش، هتلاقي ده الفيل ده بقى زي باسورد. اجي اكتب فيه اي حاجه ما تبقاش. طبعا ده ينفع لما انا اكون مستخدمه يوزر نيم وباسورد، ان انا الفيل ده استخدمه باسورد ما حدش يبقى شايف الباسورد او كلمه السر اللي انت بتكتبها. مش هلاقي تاني. وبرده الكابشن نفس العمليه اللي هو العنوان. يعني لو احنا جينا هنا كتبنا اسمه الاسم مثلا، سيف وران، هتلاقي فوق هنا ادي الكود وادي الاسم. طيب هنا في حاجة اسمها default value. الديفولت فاليو ده القيمة أو الحاجة اللي بتتكتب
باي ديفولت لما اول ريكورد يتعمل. يعني افترضنا هنا كتبنا ادخل الاسم مثلا، ده الديفولت. اول ما تيجي هنا نشتغل هنا عملنا رو جديد، بص مكتوب هنا ادخل الاسم. طبعا ممكن نحتفظ بيه او نكتب حاجة تانية، هتلاقي برضو الرو اللي وراه ادخل الاسم. طبعا ممكن ادخل الاسم وممكن نكتب فيه اي حاجة تانية، حسن، ابراهيم، اي حاجة. افترضنا عملنا كده مثلا، وجينا هنا برضو نفس القضية، هتلاقي أي ريكورد جديد مكتوب فيه حسن. طيب بعد كده في حاجة اسمها validation rule. validation rule ده يعني احنا بنحط قاعدة للإدخال إن هي ما تتغيرش، أو الداتابيز بتعملها تشيك عليها إن هي تكون صح ولا لأ. فافترضنا إن احنا عايزين نعمل هنا أي رولز. طبعا أنت لو دخلت هنا هتبقى فيه تخش تعمل لك functions الموجود وهكذا. طب احنا نكتب أي حاجة. لو احنا افترضنا كتبنا هنا not مثلا فارس، نعمل سيف. تيجي هنا لو أبقى كتبت أي حاجة هيقبلها. لو أنا جيت هنا كتبت فارس مثلا، يقول لي إيه الرسالة إن الفاليديشن رول أو الشرط اللي أنا حاطه ما يكونش فارس. طيب طبعا ما ينفعش الرسالة تطلع كده لحد بيشتغل، فاحنا ممكن كمان نطلع له الرسالة اللي احنا عايزينها في الآخر تاني رولي اللي هو validation text. هنيجي مثلا نقول له إيه، لا تكتب كلمة فارس. نقول له سيف. وتيجي هنا نيجي نكتب فارس تاني، يقول لي لا تكتب فارس. يبقى أنا كمان عملت الشرط ليه والرسالة لو هي تمام. طبعا الرولز اللي احنا بنتكلم فيها دي هتختلف هنا عشان بس تكست. لو هو نمبر أو كده ممكن نحط رولز تاني خالص غير ده. طيب هنا في تاني حاجة في الريكوايرد ده إنه لازم يخش فيه داتا. لو احنا عملنا كده يس مثلا وجينا اشتغلنا عليها، هتبدأ هنا افترضنا مسحنا دي وبدأنا نشتغل وراها، هتديني